السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحباب، عملت استطلاع في صفحتي في تويتر. قلت فيه أن من ظهر له شركة أو أي منشأة أو أي شيء كبير يتربح به وظهر للناس أثناء الحرب، وهو لم يكن تاجرا وكان صاحب منصب تنفيذي. ومعنى تنفيذي أي تحت يده أموال الناس أو حقوق الناس، فهذا ليس ماله. من أين لك هذا؟ ما ليس ماله، ويجب أن يسأل ويحاسب. وحقيقة النسبة كانت عالية، تقريبا 93% مع هذا الرأي، و7% من الذين وقفوا مع الفساد. وقبل أن أرد على هؤلاء 7% وأبين من هؤلاء اللصوص، هل الإسلام حارب الفساد المالي؟ نعم، حارب الفساد المالي. قال صلى الله عليه وسلم: إن رجالا ليتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: أدوا الخيط والمخيط فما فوقهما وإياكم والغلول فإنه عار وشنار على صاحبه يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه وجبت له النار. حق مسلم، أبا حق 30 مليون مسلم. والصحابي من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم يخوض معركة مع النبي في خيبر، تخيلوا، وقتل. فقال الصحابة: هنيئا له الجنة. فانظروا ما قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث متفق عليه عند البخاري ومسلم وأهل السنن. قال: كلا والذي نفسي بيده إن الشمل التي أخذها يوم خيبر من المغانم لم تصبها المقاسم تشتعل عليه نارا. الله أكبر. حتى جهاده في سبيل الله لم يشفع له، لأنه أخذ شمل شيء حقير من المغانم ما كانت من نصيبه، تشتعل عليه نارا. وهذا مجاهد في سبيل الله. إذن هذا حرب الإسلام للفساد. والفساد قد يكون ماليا، قد يكون أخلاقيا، قد يكون عقديا، قد يكون اجتماعيا، لكن نحن اليوم نتحدث عن الفساد المالي. والفساد أيضا المالي قد يكون فساد في الأخذ وفي الإنفاق. يعني إنسان قد ربما الله رزقه حلالا، لكنه أنفقه في البغي والعدوان والمعصية والفساد وإفساد ذات البين واستعباد الناس والكبر على الناس وإثارة الفتن بين الناس وتمزيق وحدة الناس وهكذا. هذا مثل قارون آتاه الله الكنوز، يعني كان تاجرا أخذ ماله بالحلال، لكن أنفقه في الفساد فخسف الله به وبداره. وقد يكون الفساد مركبا، يعني المال أخذه حرام وأنفقه في الحرام.
وهذا فساد مركب. ولذلك ما أكثر هذا الفساد. طبعا نحن نتكلم عن الفساد مسألة نسبية، لا إنسان يعني كل أشوف الخير والشر مسألة نسبية، الإنسان قد يكون فيه خير وفيه شر. الفساد مسألة نسبية على مستوى الفرد، على مستوى الجماعة، على مستوى الحزب، على مستوى الأوطان. الفساد في كل مكان، لا يوجد بيئة أو مجتمع ما ليس فيه فساد، لكن كم نسبته؟ هنا الإشكالية في النسبة. مجتمع فيه نسبة عالية نقول هذا مجتمع فاسد، ومجتمع فيه النسبة ضعيفة فنقول فيه إيش؟ المجتمع هذا الفساد فيه محارب وغليل. نحن نتحدث يعني الناس يموتوا جوع، الناس فقر، وأنت قد تجد مسؤول لا يخاف الله، قد تجد أيضا موظف لا يخاف الله يستغل وظيفته لأخذ مال الناس ولو شيء يسير، ولو قضيبا من أراك، قال النبي صلى الله عليه وسلم. الرشوة فساد، الغش في تنفيذ العقود فساد، التحايل فساد، الخروج على القانون الذي يعني هو ميثاق. القانون هذا وضع من أجل الحفاظ على المال العام، تجاوزه الدستور في هذه المسائل فساد. يجي لي مسؤول كان ما بيشبع الراتب، وفجأة يعني بمجرد ما مسك منصب سنة سنتين إلا وقد هو يعني مليونير أو ملياردير. من حق من هذا؟ من أين لك هذا؟ أيها اللصوص اتقوا الله في أموال الناس. أنت ما بتسرقش مسلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال من أخذ حق امرئ مسلم بغير حق وجبت له النار. واحد انت تأخذ حق 30 مليون، ايش من جريمة هذا؟ الناس يموتوا جوع. ستحاسب يوم القيامة، ستحاسب في الدنيا إن استطاع المجتمع هذا والشعب هذا أن يحاسبك وعادت الدولة. المطلوب من الناس أن يتكلموا، وإن معطلت مؤسسة الدولة الآن بعض الناس يقول لك انتهض مجلس النواب، المفروض. يا أخي أنا أنا مجلس النواب، أنا عضو من 300 عضو، لكن يعني ناس أمراض. إن قمت بوظيفتك الدعوية وأمرت بالمعروف ووديت الموعظة الحسنة والنصيحة، قال لك هي ما دخلك أنت إلا عضو مجلس نواب يتكلم عن الفساد. وين تكلمت في الفساد؟ قال هي هذا يشتي يمزق الناس ويشتي يعمل لنا فتن ويخلق له عدو ثاني. الفساد جريمة، ما ننتصر شو بفساد؟ ما فيش، ما ننتصر واحنا في فساد. الفساد كارثة، الفساد منكر، هذا من المنكرات. اللصوصية والسرقة هذا من منكر يجب على الناس أن يصيحوا وأن ينكروه. أنا ما أستطيع أدير مجلس النواب ولا أستطيع أعمل مجلس النواب انعقدنا يعني أنا عضو، ما يجي الأمر أمري، لكن أستطيع أتكلم كمواطن والناس يتكلموا. حتى شوفوا الصحفي يتكلم، المواطن يتكلم، السياسي يتكلم. الآن تكلم اللي فيهم خير، تكلموا، حاصروا الفاسدين. الآن خليه يشعر أنه منبوذ وأنه ممقوت. لا تدعوهم يتمتعون بمالكم الحرام الذي أخذوه. حاصروهم، اعملوا لهم هزيمة نفسية، علموهم أنهم مكروهين. الله عندما نرى أناس يأكلون من القمامة وهؤلاء يتنعمون بأموال المسلمين، أين سيذهبون من الله؟ أعوذ بالله. كم ستعيشون أيها اللصوص؟ كم ستعمرون أيها اللصوص؟ أولادكم الذين تورثونهم وأسرهم لن ينفعوكم يوم القيامة، بل سيتبرؤون منكم ومن أعمالكم لأنكم أنبتتم أجسامهم من حرام.
ومن نبت جسمه من حرام فالنار أولى به. اتقوا الله. يعني نحن نتكلم عن ناس، شعب كامل نسبة الفقر فيه عالية، نسبة الجوع عالية، أسعار نار، الريال يتدهور، الحكومة مبلبلين ما همش دارين ولا يتكلموا ولا يتدخلوا. طيب أنت عاجز قل مع السلامة، أنا أقدم هذه استقالة حكومتي، دوروا لكم حكومة غيري. أين ستذهبون من الله؟ فعلى المجتمع أن يتكلم. وسائل التواصل اليوم فرصة، كل مواطن يتكلم. نسأل الله عز وجل لمن أخذ أموال الناس بالباطل، ونسأل الله عز وجل لمن أفسد فسادا صغيرا في حق هذا الشعب المسكين أن يتوب عليه وأن يرد هذه الأموال لأهلها، أو أن يأخذه أخذ عزيز مقتدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.